بدي رحب فيك عبر Mad Visions website. بدي اسالك قد ايه الفيلم بيشبه الواقع اللي عم نعيشه اليوم؟ قد ايه فيه؟ بيشبه الواقع يلي عم نعيشه. ليكي، تخبرينا عن دورك؟ اي، الدور هي ام بتنخطف بنتها. هلا كثير lately عم نسمع قصص خطف بالبلد، ان كان اولاد او انه اعمار كبيره، وهذا الشيء اكيد بخوف. بس هلا بالنسبه لفيلمي نحن عم نحكي اكثر توعيه الاولاد على ال social media، لانه في اولاد بتوثق بمين ما كان، فلازم الاهل ينتبهوا لهيدا الشيء ويضلهم مراقبين اولادهم. شو الاعمال الجديده اللي عم تحضري له؟ نعم. بعد هيدا الفيلم شو الاعمال الجديدة؟ عندي فيلم already صورته اسمه ذهب، ما فيني بعد احكي عنه، بس it's scary movie، فيلم رعب، اول مره فيلم لبناني رعب. شخصية ميس كمان ما بقدر هلا احكي عنها. وعندي مسلسل كمان عن الحب والكذب مع يامن الحجلي، 15 حلقة، بعد ما بعرف امتى بده ينعرض. بس ما حنشوفك برمضان؟ ما بعرف رمضان، حاليا كنت عم صور فيلمي وعم كون بين هون ولندن لانه بنتي بتدرس بالجامعه، فبهالوقت صراحه عم باخذ قصص قصيره. وبالنسبه للمسلسلات لما يجي دور بقتنع فيه ومساحته منيحه باخده، ليش لا؟